حنا les Algériens قلت لك انت هاك joueur ها هو n'importe qui كان يجي يلبس تريكو يدخل يلعب. شاوشي il a sorti le grand. شوشي. واش تحكي لنا على شوشي في هذيك المباراه سامي؟ نسينا شوشي في الماتش هذاك. البيس قلع خرج من l'hôtel وشوشي يتفرج في فيلم. والله لا صح صح كاينه من الناس وما فقنالوش. عاودنا ولينا دينا. لا. هو ما la concentration تاعو ما على بالوش بالماتش كاع. والله لا هذه صح هذه. هذه avant ال match. avant كان سامي. احنا خرجنا البيس قلع حتى حسن بالحاجي l'entraîneur des gardiens. D'accord, ok, bien sûr. كنتوا مشيتوا مليح ولا شويه ولا؟ ثم خرجت l'hôtel عاود دار ثم non شوشي تحسوا في البيس ماهوش اللي تنسى par exemple تروح واحد اخر joueur قال مراد مكني ما تفوقلوش même تنساه ساكت عاقل عاقل ساكت بصح شوشي يدور هنا يدور هنا شغل كاينه حاجه خاصه. وزيد ماشي قبل ما خاص شوشي. كما.